مرحبا بكم في دقيقة وعي. معكم عبد الرحمن، ويلا بسرعة ندخل على درس جديد كله إثارة وحكمة. تخيل معايا قمة الزحمة، صوت الناس عالي، فجأة واحد يقف ويتهم النبي بالظلم قدام الكل. الموقف صعب، كل اللي واقف يتوقع رد ناري بانفعال أو حتى كلمة تدافع عن النفس. لكن فجأة النبي يختار السكوت. هنا السكوت كان أقوى من أي كلمة. مفيش دفاع، مفيش زعل، في ثقة وسكون، في هيبة. الموضوع مش ضعف، بالعكس هي قمة الوعي. إنك تفهم إن أوقات الكلام بيفتح أبواب جدال ملهوش معنى، والسكوت بيحفظ الكرامة ويبين الحكمة. المرة التانية بيجي واحد يسأل: إمتى الساعة؟ يعني سؤاله عن نهاية الدنيا. تفتكر النبي عمل إيه؟ خد لحظة، ما جاوبش فورا، وبعدها قال بهدوء: وماذا أعددت لها؟ السؤال اتحول، والنقاش بقى أعمق، والنبي حول التركيز من الخارج للداخل. شوف أنت مستعد ولا لأ؟ لو جينا نبص على نفسنا هنلاقي كل يوم بنتعرض لكلمات مستفزة أو مواقف تحرجنا. ساعات بنرد بسرعة وبعدين نندم، وساعات بنتمنى لو كنا سكتنا. لكن سيرة النبي بتعلمنا نرد بحكمة ونختار السكوت لو ده هيكون أنقى وأكتر هيبة من الكلام. السكوت مش دايما هروب، أوقات هو القوة الحقيقية، وهو الرد اللي الكل هيفضل فاكره. وكل محطة في حياة النبي بتعلمنا إن مش كل سؤال يستاهل إجابة، ومش كل جدال يستحق مشاركة. ودي كانت حلقتنا من دقيقة وعي. لو القصة أثرت فيك شاركها وابقى قريب، لأن فعلا وجودكم يفرق معايا. شكرا من القلب على وقتكم، وأشوفكم في حكمة جديدة قريب.